هنيئا لأهل الحق صدق انتصارهم ويقظتهم في الله والدهر نائم. فما اختلبتهم زهرة العيش في الهوى ولا زينتهم في المخاز العمائم، ولا حسدوا من نعمة الله ذرة إذ الفضل مقسوم وذو الفضل قاسم، ولا احتقروا ذا القدر في منصب التقى ولو زهدت للفقر فيه العوالم، ولا داهنوا في الدين من أجل مطمع يسيل به أنف من الكبر وارم، تراموا على القرآن شربا بمائه فأصدرهم والكل ريان هائم، مقدسة ألبابهم ونفوسهم وأفعالهم والمنتحى والعزائم، لهم قدم في الاستقامة ثابت وهم على الإخلاص لله قائم.